طيب هعمل ايه؟ هعمل بساط اهو. خلاص هغير اهو. ماشي اهي. تمام. وهنا كمان وهنا بساط اهي. ماشي اهي. عندي النهارده والسرير تقلي كده تقفليش. اروح حالبة كده اهو. اروح حالبة كده اهو. اروح حالبة جوه كده اهو. ماشي اروح حالبة جوه كده اهو. ماشي اهو. ماشي واروح خياطة. فتحتي هنا اهو. ماشي اهو. هنا اهي. تاني السجاف اهو. باين؟ سجاف اهو. تمام كده؟ تمام كده. ماشي. طيب هنعمل ايه؟ هروح اعمل كده اهو. كده اهو. هنا كده اهو. كده اهو. دايما مش باين كده. طيب هنا اهو. ماشي. هعمل ايه؟ هقفل دي كده اهو. نقفل الجنبين. تمام؟ تمام. وهنا نفس الكلام مع السلام. شفتي اول كده. هتسيبي العرض وتشتغلي وهنا برضه اهي. اهو. هروح قافله الجنبين. ماشي. هنقفل الجنبين كده اهو. بتوع الشغل. ماشي اهو. هنا كده اهي. بالكم. ماشي هنا اهي. طيب هنعمل ايه بقى؟ هنا هتني الديل اهو. هتني الديل كده اهو. هتني الديل اهو. كده اهو. هتني كده. تاني. ماشي. وهنا الكمام برضه هتنيها. وهتني الأكمام. كمام. وهتني الأكمام. هخيطها وهنا هخيطها. فرحت. طيب هنا بسم الله الرحمن الرحيم اهو. دي طبقتين الجيبة. طيب الجيبة دي كام في كام؟ الجيبة ديت بسم الله الرحمن الرحيم 55 في الطول. الطول 45. الطول كام؟ 45. طيب هناخد الجزء الأمامي. الجزء الأمامي هنشتغل عليه. ماشي. ادخلي كده ثانية عشان يطلع فتحت. فتحتي. طيب هنا هاجي بقى من هنا من الناحية الشمال دي وهدخل جوه قد ايه؟ هدخل 17 سم اهو. 17 سم. 17 سم اهو. ماشي. 17 سم ومن هنا اهو لحد تحت 17 سم. تمام كده؟ متقفليش. واروح قصاها. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام كده؟ تمام كده اهي. ماشي؟ ماشي. هعمل ايه بقى هنا؟ هروح تانيها كده اهو. شوفي هعمل كده ايه؟ اهو هروح تانيها كده اهو. من هنا ومن هنا برضه هروح تانيها كده اهو. ماشي. هخيطها والله تحت. تمام اهي. اهي. خيطها اهي وهنا اهي. اهي خيطها اهي. طيب هعمل ايه؟ هروح جايه بقى هنا هسيب مسافة كده. اهي مسافة إرادة اهي عشان يبقى اليمين هنا على الشمال. اهي. ماشي اهي. كده اهو. اهي. اهي. تمام. وهخيط من هنا لحد هنا. ثانية بقى. هخيط اهي من هنا سياعة في المزار. يعني مثلا هسيب هنا باينة. طيب هنا اهو مثلا هطلع مثلا ايه؟ يعني افتح 10 سم. 10 سم حتى ماشي. هخيط كل ده هدوس عليها كده وهنا وهنا. طيب هنا اهو اهو. ماشي اهي. اهي. ماشي اهي. اهي. باينة؟ اهي. ماشي اهي. باينة؟ اهي. تمام؟ تمام. هعمل ايه؟ من هنا هروح جاية بقى دي كده اهو. على دي. دي على دي اهو. اهو. هدي عليكي سنة. كده اهو. وهروح مهمة جدا من هنا. باينة من هنا اهو. هاخد قد ايه؟ هاخد 20 سم. 20 سم اهو. 20 سم وهنزل على مفيش. 20 سم ماشي. 20 سم نخليه 17 ولا ايه؟ ماشي. هنزل. هتعملي من ورا بس اه. كان هيلم اللي هو ساعة كنت ضيق. يبان عليها اه. طيب هنا اهي. ماشي اهو كده اهو. خلاص. طيب تدخلي. طيب هنا ده الكمر. الكمر يا شيخة اهو كام؟ 40. 40 ماشي. وهنا كام؟ 40. تمام. طيب الكمر ده 40 في كام؟ 40 في 7 سم. ماشي. 40 في كام؟ في 7 سم. هروح خياطة كده اهو. اهو. ماشي. وهروح مركبة هنا كده اهو. اهو. واروح مخيطة عشان يبقى كده. ماشي اهو. خلاص فتح. كمان ما ساعدش خالص. هنا اهو. جبت لكم فيها نص. ماشي. الكمر اهو. الكمر دي هروح اعملها كده اهو وهدوس عليها من هنا كده اهو. ماشي. دي اهو. دي الامام. طيب دي الامام. الخلف. الخلف اهو. الخلف هجيب هنا كمر. كمر اهو. ده كمر. كمر. كمر قد دي. اهو. اهو. دي 55 وهنا الكمر 55. ماشي اهو. برضه هروح اعملها كده اهو وهروح مركباها هنا اهو. كده اهو. وهروح دايسة عليه الخيطة. انا غادي شويه عادي اهو. كمر اهو. برضه هروح جاي عاملاه كده اهو وهدوس عليه من هنا اهو. ماشي. ماشي. هجيب هنا دي استك اهو. الاستك ده قد ايه؟ الاستك ده 28 سم. 28 سم. بسم الله الرحمن الرحيم. دي باينة؟ طيب. ادخلي. ماشي اهو. الاستك اهو. ماشي اهو. هروح عاملاه كده اهو. اهو. هخيط الاستك من هنا ومن هنا اهو. هخيط الاستك من هنا اهو. هدوس من هنا وهدوس من هنا. استنى. ماشي. وبعد كده هروح جايبة دي اهو كده اهو. ماشي. هروح احطها عليه كده اهو. وكده اهو. اهو. باين؟ من هنا كده اهو. وهقفل الجنب ده ومن هنا اهو كده اهو. كده اهو. وهقفل الجنب ده. تحتي. بالطريقة والنبي. تعملي زي التاني. في الأول. ماشي. قفلنا الجنبين اهو. قفلنا الجنبين اهي. تمام. تمام. طيب هعمل ايه هنا؟ هاجي بقى هنا